إن عبادي ليس لك عليهم سلطان. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا. ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما. وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا. أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا. أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا। नाज़रीन, मज़ीद इस तरह की इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर करें।